خجلان، حاسس اني غلطت في روحي وان الاسود كل الالوان، زعلانه ومن حقك طبعا تزعلي مني. انا لولا ان رجولتي بتمنعني اهاجم سربك واقطع خيط الراحه في دربك، كنت هتقيني قصاد بيتك بتاسف علشان خليتك ليله تباتي مشكه في حبي. انما حقك تزعلي مني، حقك تقفلي بابك وتشوف اني عملت جريمة. انا من يومها واخد روحي في ركني بلومها، راحت بالي بعد غيابك لما هدومها، وبتقول الدنيا بدونها بقت فاقدة القيمة. مش جاي عشان اتلاني الايام في غيابك، ولا عاوز اشيل جسر طويل يوصل من اسفي الى عتابك، ولا بعمل حركة عشان ترضي ترجع من تاني تقابليني، ولا جاي بقولك سامحيني. الموضوع اكبر من كده بكتير، الموضوع واصل لبعيد وابعد من ظنك بشويه. متغيره ايامي في بعدك، بارده ايديا زي ما اكون من كون تاني وحشاني، وكل الايام وياكي كمان وحشاني. كل ما افتكر اللي عملته بحسها اوهام، وبقول ده اكيد وقت عصاري وتغفيل احلام. مش ممكن اكون خني التعبير وغواني شطاني في لحظه طيش فنطقت اللي بعيد عن قلبي وشايفه عليا. حقك عليا، انا برضه عشان بعرف انقي اخترت اللي ابوها حبيبها، دلعها كان مفيش في الدنيا بنات، وراها امان من الصعب تعيش يوم في غيابه. وانا برضه عشان بعرف انقي اخترت اللي تربت حصان، اللي خصامها هدوء وموده، واللي مصالحتها اسف وحنان. وعشان كل المذكور وعشان غضبان يا جميل مني زعلان، عندي استعداد اتاسف لك كيف ما تحبي. انا زي ما ساب لي ابويا الضيق والعصبيه، زي ما ساب لي دماغي الناشفه وساب لي كرامتي اللي قصادها مفيش لا قتيل ديا، زي ما ساب لي الحنيه. وانا ابويا 30 سنه عايش مع امي، عمري ما شفتها يوم متضايقه، يختلفوا ساعات يتخانقوا كتير وتبان زعلانه ومش طايقه، انما بعدها يبقوا اتراضوا، واشوفها في اخر اليوم رايقه وزي ما بيسوق هو المركب كانت سايقه. الرجاله يخجلوا يكسروا خاطر روحهم، والرجاله اللي انا جاي من بينهم بيحطوا الست في عينهم ويخافوا يبان منهم اسوا، يدخلوا في الحرب بدرع وسيف ويلينوا قصاد نون النسوه. فانا اذا جاي بقول لك اسف، لو جاي بقول لك سامحيني، فده مش معناه ما بقاش غلطان وان اللي اتقال كان على عيني. ازعلي مني، اغضبي، ثوري، اهتفي، بصيلي، واجهيني، انما تختفي من ايامي يا مرور الدم في شراييني، يبقى اسمه كلام. حقك على عيني يا نور عيني يا رفيقة مشواري الدايمة، حقك يا نجومي اللي بشوفها، يا مراكبي اللي بحسك عايمة، بتأسفلك وانت لوحدك اللي انا في الدنيا تأسفله. حصلت ايامي الفاضية ما فيهاش غيرك، انت حبيبتي وامي وبنتي وميراثي وتاجي وراس مالي، حصن من الدنيا اللي انا معرفش بترتب ايه او رسمالي، الفرحة اللي بتخرج من الضنك، انت الثروة اللي ما تتحطش في البنك، والحلوة اللي ما فيش في جمالها ولا مصريات ولا خواجاتي، الحظ اللي قابل متعوس والفرحة اللي يشوفها نياتي. فأنا جاي بتأسف يا حياتي وموافق لو هتعاقبيني، إنما مش همشي ولا هكمل غير لما تقولي سامحتيني. ارجعي علشان اليوم بوخ من يوم ما زعلتي وسبتيني، سامحيني وآسف والله، والله أنا آسف، سامحيني.